بسم الله الرحمن الرحيم. ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام. انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنا يؤفكون. جاء في سفر المسيح ما هنا يقتل ذبيح. جاء في سفر المسيح ما هنا يقتل ذبيح. حسين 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 حسين. هذا يعني حسين عنوان الفخار، عيسى يذكر مصعب بأول سطور بأول سطور. هذا واقع شميس تغرب على الفرات، وهذا واقع شميس تغرب على الفرات. ويا ليت تجرح ومآسي، ويا ليت تجرح ومآسي فجور. هذا يعني حسين الفخار، سيد المصاعب أول سطور. هذا واقع شميس تغرب على الفرات، ليلة تروحي ومآسيها فجور. يقصد الصبغ الجريح ما هنا يقتل ذبيح. يقصد الصبغ الجريح ما هنا يقتل ذبيح. حسين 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 حسين. وطالع عطشان على شط الفرات، عيسى كذبت كل الجهات. عفوا نوري ابو ليل ما ظهور، مبدأ الأحرار قام للممات قام للممات. طلع عطشان على شط الفرات، عيسى كذبت كل الجهات. حفوا نور ابو ليل ما ظهور، مبدأ الأحرار قام للممات قام للممات. عنوانه حق صريح ها هنا يقتل ذبيح. عنوانه حق صريح ها هنا يقتل ذبيح. حسين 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 حسين. إلى خادمة أهل البيت أم تكتب البصرية. هذا يعني الدين واحد هو نفس الصراط، كل مرسل أو نبي الإسلام وحدة اتباع. ومقتل المظلوم يثبت بالحقيقة والدليل، عيسى وموسى وطه وإبراهيم نفس الارتباط نفس الارتباط. هذا يعني الدين واحد هو نفس الصراط، كل مرسل ونبي اسلام وحدة اتباع. مقتل المظلوم يثبت الحقيقة والدليل، عيسى وموسى وطه وإبراهيم نفس الارتباط نفس الارتباط. كل مرسل يصيح ها هنا يقتل ذبيح. كل مرسل يصيح ها هنا يقتل ذبيح. حسين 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 حسين. حسين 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 حسين. أم تكتم المصرية الحسين مدى، الحسين مدى تنزيل جروحه خلود لا وجود خلود. الحسين مدى تنزيل جروحه خلود لا وجود خلود. حسين مبدأ بالوجود هو تاريخ بالجسد، كتب تاريخ صمود، كتاب تاريخ صمود. ومصرع المظلوم غاية هو قانون الحدود، هو قانون الحدود. الحسين مبدأ تجد روحه خلود لا وجود الخلود. حسين مبدأ بالوجود هو تاريخ التجسد، كتاب تاريخ صمود. مصرع المظلوم غاية هو قانون الحدود. حسين مظلوم وجريح ها هنا يقتل ذبيح. حسين مظلوم وجريح ها هنا يقتل ذبيح. حسين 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 يا حسين.